السلام خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ تكونوا ان شاء الله كاملين بخير وعلى خير. خوتي ما تنساوناش، راكم عارفين اللايكات ديالكم، الكومونتيرات، جوج جوج جوج. المهم بحال غادي نتخطبوا اخوت. ولات واحد الدائرة اللي هي غريبة بالنسبة لي، انا كنعيشها مرة مره. تصوروا معايا، بخير، ما ضارني والو، ديما ضحكناش. كيف ما شفتوا الفيديو الاخراني، مشيت نعست بالليل، اليوم فقت في الصباح، اش غنقول لكم؟ لقيت واحد العرق تيضرني من هنا تيفدح، ما عرفتوش علاش تيفدح. شاتني بوم، ما عرفت شنو هو هذا، بوم زوي ولا شنو هو، قولوا لي شنو هو. تيضرني هنا، تنحس راسي معصب بحال مشات ليا شي 200 مليون ولا 300 مليون في البورصه، وانا حازق ما عندي لا ريال لا جوج. ما فهمتش، انا كنعرف ملي كيتعصب ولا كان خدام، خرج من الخدمه، تسرقوا ليه فلوس، واحد لاباس عليه طاحت ليه 0.087 سنت في البورصه، كيتفقف، كتجيه فكته قلبيه، تيعقدهم. انا مفقوس غا هكاك مفقوس، وتنقلب علاش انا مفقوس، واقسم لكم بالله ما لقيتش. كاين اللي غايقول لي باش كتحس، انا نقول لكم الاعراض ديالي. كيضرني هنا فم القلب، اييه، وقلبي كيبدا يفدح، وعندي عرق هنا كيضرني، وعرق هنا كيضرني، وكتضرني هاد العين هادي، وعندي هاد الكتف حتى هو بعض المرات تيتفورا هاكاك، ولكن ما عرفش علاش. ما تعصبتش. باش تفهموا واحد الحاجه، انا واحد الانسان اللي ديما ضاحك ناشط في ايام العادية وكيف ما كان، ولكن اليوم تنحس راسي انا معصب. ولكن شنو عصبك محمد؟ والله ما عرفت، والله ما عرفت شكون اللي عصبني، وحق الله العلي العظيم. شنو قلتي ليا؟ قال لي عرفتك علاش تعصبتي. نسمعوا ليها الخوت، ما عرفتش، تقدر يكون في يدي الحل. انا اقسم لكم بالله خويا معصب انا، والله انت غتلقى لي الحل. تا مالك اخي؟ تقول لي مالك، تقول لي مالك معصب غا بوحدك، وغتنقز غا بوحدك، وغتفرقع غا بوحدك. ونير عباد الله خوتي، بالي هاد السيد هذا بغى يصفيها راسو قبل الوقت. بغيت نسولوك بعدا، مجوج؟ وسيدي دابا انا كون كنت مجوج ما نكونش داير بحال هكا، كون راني مريح حدايا مراتي ونشكي عليها وتبرد ليا غدايدي. ولا عاوتاني حاجة اخرى، كون كنت مجوج وانا معصب دابا كون راه من الله فين وصلنا انا وياه. ها يا سيدي عم الله كون فين وصلنا انا وياه. ودابا المشكل ديالي انا هو انا ما عارفش راسي مالي، والله انا راه ما عرفتش راسي مالي. خليوه يهضر. انا كنكون مريح ما عليا ما بيا، كنحس هنا فم القلب تنحس بها غتفرقع، يلا ما فهمتش، ما تيضرني لا قلبي لا والو، هنا وهنا بحال هنا عنده علاقة بهنا. واه اش نقول لكم، واش المعدة واش راسي، الله اعلم. شوف لما لقيتيش ليا الحل غاي فكتنا وقشفر علينا راسنا، طلع لنا هادشي في صحتنا وحق الله العلي العظيم. خاطب راه قلت لك كتنز عليا، انا قلت لك كتنز عليا. واش هذا وجه شي واحد خاطب؟ واش واحد بيطالي غيخطب؟ واحد ما عنده لا خدمة لا ردمه غيمشي يخطب؟ انت شكون اللي غتقبل بيه؟ تا قول لي شكون اللي غتقبل واحد ما خدام ما ردام؟ ولكن الصراحة ما تنساوش، راه كنضربوا بريكولات مرة مرة بحال هكاك. شنو هما هاد البريكولات؟ راكم عارفين كنخدموا سربايه فاش ما كان، فاش ما جاب الله. ولكن هاد الايام دي سبحان الله نعفات. كون كتخاطب تقبل لي المراة، تقبل لي المراة بيطالي انا قول لي ونكذب عليكم. شوفوا لو لقيتو شي مراة، ماشي مراة، بنت باغا تتزوج، صيفطوها لي باغي نتزوج، وقال هذيك هي المشكلة ديالي انا خصني نتزوج باش تكمل لي الباهيه، فهمت ولا لا؟ خاصني نتزوج باش الباهيه تكمل. راه ما يمكنش واحد يبقى، واحد الشرف يبقى بلا زواج. فيقول هاد الدريات نتوما بانو، ماشي بانو. فكرنا في حاجة اخرى اخويا، راه ما عرفتش، اقسم لك بالله اخويا ما عرفت. كتخلص الكرا؟ واخويا هاد الساعة ما عندي لا كرا لا والو خويا، انا راه ساكنة مع مالين الدار، ما كنخلص لا ريال لا جوج ريال، الحمد لله. والله يخلي ليا والديا ويخلي جميع المسلمين وجميع المغاربة يا ربي امين، الله يطول في عمر جميع الوالدين ديالهم. والحمد لله ما دارنا الحمد لله ساكن معاهم بخير هاني، الحمد ربي ونشكروه، واكلين شاربين ناعسين، الله يخلي لينا والدينا وصافي، الحمد لله. هذا ماشي مشكل، هذا المشكل عندي ماشي ديال هادشي اللي كتقول فيه، عندي شي حاجة اخرى وخصني نعرف شنو هي. عندك الطريطه مول الكرا كيجي يدق عليك شهريا. مالك اصاحبي، مالك اصاحبي، راني ما كاري، ما عندي لا طريطه لا والو، الحمد لله. وعصبتيني انت، علاش انا هضرت معاك؟ وحق الله كلها بقيت معصب وما ندويش معاك اصاحبي، كتبقى تعاود هضره بزاف. انا من داك النوع اللي ما تيحملش عوض الهضره. واش عندك الطريطه؟ بقى كتقول لي حامل، هادشي علاش معصب؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. تجينا نتشاوروا معاك ندمتينا صاحبي. هذا هو المغاربة دايرين بحال هكا، كتجي تعاود ليه مشكلتك كيولي طالب ما عرفت شنو. والله العظيم الخوت كاين كنريح مع شي واحد تبغى تعاودو غير مشكلتك تيبدا يبيض ليك مالك هادي وهادي، يعرف الاسرار ديالك ويعرف شنو عندك شنو، ياك ماشي وحده دارت لك، شي وحده وكلاتك، شي وحده دارت. مالكم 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 مع هاد التخربيق ديال والو، اش من توكال واش من، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. راه شي واحد دير لي شي حاجة نولي نطج انا من الدار، صافي بركة بركة اللي فينا لداخل حنا، وانا في داكشي لداخل هنا وما عارفوش شنو هو. عاد انا غنمشي عند واحد اخر نبدا نهضر معاه، هو يقول لي مالك، انا اللي براسي وما عارفش مالي. عاد غيجي واحد يبدا يقول لي مالك، اشنو فيك شنو فيك شنو دايرين لك شنو دايرين لك، بقى كتقول لي سير عند الفقي، الفقي بو غطايه تا هو نمشي نسبب عندو اييه وندير ليه تم مع الله سبحانه وتعالى. نمشي عند الفقي ندخل عنده نقول له ضرني هنا وضرني هنا، غيقول لي يا وليدي راه ساحرين ليك وتابعينك واحد جوج وغاديين غاديين غاديين وديما تابعين، نقول الله يقطعهم الله يقطعهم يا ربي. في الاخر نعرفهم رجلي اللي غاديين بيا. خوت الا كانوا شي وحدين بحال هادو نتوما غا بعدو منهم، واخا تكون مريض كيف يدي يمرضوك فوق من داك المرض اللي مريض نتايا، هربات عليك المراة وكتخلص النفقة ولا ما خلصتش النفقة غتدخل الحبيب بيف، ياك واقيلا ياك تا ها قول مجوز شي وحده في السر. يا ربي يا ربي يا ربي، وانتوما مالكم مع العيالات، مالكم مع عباد الله. انت غير شي واحد حمق في الزنقة حمقاتو المراة، شي واحد غادي كيهضر بوحدو دارت ليه المراة، واحد دخل الحبس دخلاتو المراة. نتوما مالكم مع المراة محسوسين اصاحبي، مالك مع المراة مالك. ما تنساش انا المراة راه فيها امك، فيها اختك، فيها مرات عمك، فيها كلشي. لا حول ولا قوة يا ربي يا ربي دير الشهوات الخير يا ربي. هادو اللي هضرتي معاه يقول لك المراة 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 المراة، بحال عندهم غير المراة هي اللي عندهم، الراجل مسكين ما كاينش. بالعكس كون نقول لك كتعدي المراة كون راني نيت، كون كاع ما نبدا نفكر انا واقيلا الخوت نتوما راه خصني نتزوج، واقيلا هي حالتي بان ليا هك خاصني نتزوج، نصحوني نصحوني واش نتزوج ولا نبقى زوفري ديال راسي. وراه هادشي اللي بان ليا الخوت، هاد السيد هذا غيبقى حتى غيخرج عليا، انا غنبقى نهضرش معاه انا كاع، نشوفو شنو كاين.